السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم واحد المسمنات كيجيو مقرمشين مورقين، كيجيو غزالين تبارك الله. المهم اخوتي قصريتي درت واحد جوج ديال الزليفات بحال هكاك ديال الفورص، ودرت زلافه مع عمراج ديال الفينو، ودرت رشيشه ديال الملحة. وباش غادي نكهو اخوتي هاد العجينة ديالنا، غادي ندير معلقه ديال سنيده، معلقه صغيرة، وغادي نزيد معلقه صغيرة ديال خميره ديال الحلويات، وغادي نزيد معلقه عامرة مزيان ديال la moutarde. كتجي منكهه وكتجي زوينة هاد العجينة، كتجي واعرة تبارك الله. ومعلقة ديال ما عمرش مزيان، المهم نص معلقه بحال هكاك ديال الثوم بودره، وزدت جوج معالق كبار ديال الزيت المائدة. هادشي اللي كاين اخوتي. وغادي نجمعوا العجينة ديالنا بالماء بارد من الروبيني، نبقى ندير الماء شوية بشوية وما كنطلقوش العجينة اخوتي. العجينة كتجينا شوية متماسكة ولكن ماشي قاصحة، كنخدموها مزيان ولكن ما كتجيناش جارية، باش ملي كنطلقوها مع كترتاح شوية كتجينا هي هذيك. المهم نتوما معايا خوتي وغادي تشوفوا علاش كنهضر. المهم كنخدم العجينة ديالي مزيان، كنعلكها، كنبقى نزيدها الماء شوية بشوية، يعني كنبقى عندها يديا وكنعلك. باش كطاوعني من بعد ما كنكون كنطلق العجينة كطاوعني ما كتعذبنيش في الخدمة. صافي غادي نعجنها مزيان وغنديرها في واحد البلاستيكه ونخليها ترتاح بما وجدنا الحشوه ديالنا اللي غادي نعمرو بها المسمن ديالنا. دهنتها بشوية ديال الزيت ونديرها بلاستيكه. ندوزو اخوتي الحشوه ديالنا اللي غادي نعمرو بها المسمنات. عندي واحد جوج ديال البصلات حتى 3 مقطعين رقاق، والفلافل اللي عندكم، درت انا الحمراء والخضراء، واحد العلبة ديال الطون، وشوية ديال الفرماج، والشعريه ديال الروز اللي سلقتها بشوية ديال المليحه وقطعتها هكا قطع صغار، يعني ما خليتهاش طويلة قطعتها. غادي نشحر الفلفله والبصله، نديرهم على البوطه يتشحروا، نزيد لهم واحد المعلقة كبيرة ديال الزيت. ما كنقويوش الزيت في الحشوه ديالنا باش كتجينا ناشفة، ما كتجيناش داكشي مزيت. المهم الحشوه بسيطة ولكن كتجي بنينه. في التوابل درت شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره، وشوية ديال الخرقوم البلدي، وشوية ديال الكمون، وشوية ديال الهريسه. شحرت كلشي وغادي نجي نزيد الشعرية. هنا خوتي راه جاني الفيديو طويل وزربته باش ما تملوش في الفيديو. ونزيد داك العلبة ديال الطون والزيتون مقرد، زيتون خضر، وربيع ومعدنوس، قزبر ومعدنوس. صافي دابا راه كلشي عندي مشحر، كلشي واجد. واحد نقلبهم مع بعضياتهم، يندمجوا مع بعضياتهم واحد شوية، وغادي نطفي عليه البوطه ونخليها تبرد، ونرجعوا للعجينه ديالنا ان شاء الله يا ربي نقرصوها. نتوما خوتي العجينة ديالنا رطابت ولات زوينة تبارك الله، كترطاب وكتطلق. نتوما خوتي العجينة ملي كتخدم مزيان كتجي زوينة. غادي نقرصوهم كويرات صغار. الاحسن يكونوا كويرات صغار، ما يكونوش كبار، باش كيجيونا المسمنات ديالنا صغيورين ومتيولين. واللي بغى يصغر صغار من هادشي ماشي مشكل. انا درت هاد الحجم هذا وانتم ديروا الحجم اللي كتفضلوا واللي كتبغيو. من بعد كندهنهم بالزيت، وغادي ندير هاد المسمن غندير وحده في وحده، يعني خاصنا كل كويره نديرو لختها، نديروهم متساويين ونديروهم حساب، يعني كل مسمنه غيكونوا فيها جوج ديال الكويرات باش كيجيونا مرقين وكيجيونا زوينين تبارك الله. صافي خوتي، انا دابا غنستمر على هاد الطريقة هذه، وغندير نديرهم واحد بلاستيكه من الفوق باش ما يتقرمشوش ليا من الفوق، نشفوا، ونبدا نطلق العجينة ديالي. كتطلق مزيان بالزيت ونورقو بالزبده. انا درت الزبدة ديال التوراق. كنطلقوهم مزيان مزيان قد ما طلقتوا المسمنات ديالكم العجينة ديال المسمن مزيان، قد ما كيجيو مرقين وكيجيو زوينين تبارك الله. ملي كندهنوهم كنرشوا بالزبده ونديروا الحشوه ديالنا. غادي نزيد شوية ديال الفرماج من الفوق بحال هكا. صافي، وكنطوي المسمنه ديالنا على 4. ساهل ودغيا كيوجد، وفي نفس الوقت كيجي زوين تبارك الله، كيجي غزال ما شهيتكم اخوتي، والله كيجي زوين. وكل طويه كندير شوية ديال الزبدة. نتوما خوتي دابا غادي نقلبها باش غادي ندير عاوتاني واحد الكويره اخرى باش غادي نعاود نغشي داك الحشوه ديالنا اللي درنا في المسمنه الاولى، باش ما تخرجناش العمارة في الفران ولا هذا، كتبقى العمارة لداخل ديال المسمن، وكيجي المسمن مرق وزوين تبارك الله. كنطلقوا الكوير ديالنا مزيان مزيان ديال العجينة، واخا تقطع معاكم راه ماشي مشكل، واخا تقطع واحد شوية ماشي مشكل، كملوا الخدمة ديالكم. من بعد كتجمع وكيولي كلشي عادي. ندهنو بالزبده بحال هكا ونقلبوها، ما نديروهاش على الوجه الاخر، نقلبوها باش داك الوجه كيجي لتحت. وصافي، فين ما نبغي نطوي كندهن شوية ديال الزبدة، وغادي نديرهم في الصينية ديال الفران. الفران كنسخنو، ومن بعد ملي كندخل المسمنات ديالي كنقص عليه وكنخليه يطيبوا على خاطرهم. ملي كيطيبوا من التحت كنشعل لهم العافية من الفوق، وكيتحمروا وكيخرجوا زوينين تبارك الله. نتوما خوتي كيف كيجيو المسمنات ديالي، كيجيو زوينين تبارك الله. غنعاود معاكم واحدة اخرى. ديما نسرحوا العجينة ديالنا مزيان مزيان بالزيت ماشي بالزبده. الا درتو سرحتوا المسمنات ديالكم، العجينة ديال المسمن ديالكم بالزبده راه كتلصق اخوتي، راه كتقطع لكم في مرة كتقطع. احسن نستعملوا الزيت. الزيت كتطلق معنا العجينة بسهولة. انتم خوتي واخا كتقطع ليا العجينة كنكمل، من بعد كتطوى وكيجي كلشي عادي، يعني ماشي مشكل. يعني انا بحال اللي ما صبرتش على العجينة حتى ترتاح مزيان، من بعد ما قطعتها ودرتها كويرات ما صبرتش عليها ترتاح واحد شوية، ضروري خليوها نتوما واحد 5 ديال الدقائق. انا تمتم خدمت بها. داكشي علاش كتشوفوها كتقطع معايا، ولكن كرت خليتها ترتاح واحد شوية كاع ما تقطع. المهم الا كان عندكم الوقت خليوها واخا غير 5 ديال الدقائق. انتم اخوتي كما كتشوفوا ساهل، ولكن ما نعاودش لكم المذاق اللي كيجي فيه والتقرميشه، كيجي واعر بزاف بزاف. كنكمل اخوتي انا على هاد الطريقة هادي تنكمل كلشي داكشي اللي عندي، وغادي ندخلوه للفران. وما كندهنو لا ببيض لا والو، غير بالزبده، غير بالزبده كندهن المسمنات ديالي، وغادي ندخلهم الفران. صافي دابا داك الجهة اللي كتكون الفوق كنقلبها وكنديرها لتحت. صافي وكنسد المسمنه ديالي. وفوقاش ما كنبغي نطوي المسمنه كنزيد واحد شوية ديال الزبدة هكا كندهن وكنطوي، كتجي زوين اخوتي، كيجي زوين هاد المسمن، كيجي غزال تبارك الله. المهم اخوتي انا شي وحدين بغيت زعما نزينهم بحال هكا، وشي وحدين خليتهم. المهم دابا راه غندهنهم وغادي نحاول بحال اللي غادي نقرصهم واحد شوية صافي، يعني هيك واحد شوية وصافي باش ما كيبقاوش طالعين بزاف. وكندهنهم الوجه ديالهم بالزبده، انا كنقرص فيهم بحال هكا واحد شوية، كنطرق عليهم، ولكن في نفس الوقت كندهنهم غير واحد شوية، راه ماشي كيتقرصوا كاع غير شوية صافي. وندخلهم الفران يطيبوا. كلهم دهنتهم اخوتي بالزبده. دابا هانتوما اخوتي طابوا، تحمروا من التحت ومن الفوق. هادو اللي شرطتهم كيفاش جاو زوينين هاد المنيضر، وهادو درت لهم شوية ديال الفرماج، وكاين اللي ما درت ليهمش، كيجيو زوينين بزاف بزاف اخوتي، كيجيو محمرين من التحت وزوينين. هانتوما غتشوفوا اخوتي كيفاش جاو مقرمشين مقرمشين، ما نعاودش ليكم، غير ما لقيتش كيفاش، حيت عندي ولدي صغير كيبقى يغوت داكشي باش ما كنوريكم، ما كتسمعوش التقرميشه، راه واحد التقرميشه ما نعاودش ليكم، كيجيو زوينين بزاف بزاف. هادو هما اللي درت ليهم ديك التقطيعه بحال هكاك. المهم نتوما ديروا تفننوا فيهم كما بغيتو، كيجيو زوينين. ونتمنى يا ربي يعجبكم la vidéo ديالي، وما تنساونيش اخوتي من les likes والتعاليق الزوينة ديالكم، ومن الاشتراك. اللي ما مشتركش معايا يشترك ويفعل الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله يا ربي. وقبلوا على اختكم، راه كان ديما كنقولها في الفيديوهات ديالي، راه كنشارك معكم هذاك الشيء اللي كندير لوليداتي. هانتوما اخوتي كيف يجي مرق وزوين ومقرمش، والحشوه زوينة، العمارة ديالو غزاله بزاف بزاف وبنينه. نتمنى يا ربي يعجبكم la vidéo، وشكرا لكم بزاف بزاف.